انا جيت خطار ونزلت من السيارة ونسيت تليفون ومحفظتي بالسياره. بس لو تعطيني كروه حتى من الصيف اللي جاية هنا ارجع لك اياه. امانه الله، هذا اللي عندي، ها. لان اللي عندك بس. هذا اللي عندي. السلام عليكم، شلونك عمو؟ شلون الصحة؟ يعني تقدر تساعدني حتى لو كروه؟ تفضل يمي. بيت العامر. اعطيك موبايل تخابر بيه. رحم الله والديك. هذا اللي عندي، امانه الله. بس انا مشتغل بيه. اي والله، وهذا اللي له. وطيتني اياهن. اي، هاي 500 ما تمشي، اعطيك اياه وانا خادم له. رحم الله والديك. تصبر لي شوي بس اروح اجيب لك من البيت واجي. ما تقصر، احنا جاي نصور تجربه. العراقيين يشوفون كرمهم. انا بخدمتك. ممنون منك. خدمة انت العراق. بس اللي عندك وطيتني اياه. والله بنزل وضيك. لازم ارجع لك هذا الجميل. يا حبيبي. بس انا اريد اقدم لك. جهان از فتنه خواهد. الله حسين. الله عليك. نعم، ممنون منك ورحم الله والديك. انت هنا دائما قاعد؟ انا يوميا، بس بيوم الجمعة ما اطلع. بس بيوم الجمعة العم هنا قبال قهوة فراس. مشكور يا ممنون طيب. منك، رحم الله والديك عمي، مشكور.